السلام عليكم متابعينا الكرام. معلقة منه في كوب ماء تطهر الجسم من السموم، تحمي القلب وتنظف القولون من الغازات والطفيليات بشكل عجيب. ولكن قبل مشاهدة الفيديو أدعمونا بإعجاب لاستمرار هذه النوعية من الفيديوهات. الكمون. الكمون يعد من التوابل الشهيرة الذي يستخدم منذ عدة قرون للكثير من الحالات المرضية، كما أنه يستخدم بشكل كبير في المطابخ الآسيوية واللاتينية والإفريقية، وتأخذ بذوره شكلا مستطيلا إذ يتراوح لونها ما بين الأصفر والبني. لذلك ليس من الغريب أن تنتمي بذرة الكمون إلى العائلة الخيمية، وتحمل بذور الكمون نفس الاسم تقريبا في اللغات المختلفة. يعود زراعته إلى إيران، واستخدمه قدماء الإغريق ومنطقة المغرب العربي، وجلبه المستعمرون الأسبان والبرتغال إلى الأمريكيتين. ومن أشهر أنواع الكمون الكمون الأخضر والأسود. تحتوي بذرة الكمون على المركبات الغذائية الهامة، فهو غني جدا بالنشويات والدهون والبروتينات والفيتامينات كفيتامين A وفيتامين B وفيتامين ج وفيتامين ك وفيتامين ه، كما أنه غني بالمعادن مثل الكالسيوم والحديد والمغنيسيوم والمنجنيز والبوتاسيوم والفوسفور والصوديوم والزنك. وسنتعرف في هذا الفيديو على فوائد الكمون والليمون. الليمون فاكهة حمضية تنتمي إلى فصيلة السذبيات. ثمرها بيضوي الشكل، أصفر اللون، ذو مذاق حامض، ويشاع استخدام عصيره في الطبخ. ويحتل المرتبة الثالثة في المحاصيل المحمضية المهمة بعد البرتقال واليوسفي، وهو غني بالمركبات الفينولية والفيتامينات كفيتامين باء وجيم، والمعادن والألياف الغذائية والزيوت الأساسية والكاروتينات. بالتالي فهو من الفاكهة الهامة لصحة الإنسان. وتنتشر زراعة الليمون في العديد من دول العالم، وخصوصا في المكسيك والهند وإيران والمغرب العربي. فوائد الكمون والليمون. من أهم فوائد الكمون والليمون ما يلي: يستخدم في علاج الأمراض الهضمية، كما أنه يحفز إنزيمات البنكرياس، ويخلص الكبد من السموم، ويقي من أورام المعدة والكبد. يعالج نزلات البرد، ويعمل على تحسين المناعة. يعالج فقر الدم لاحتوائهما على نسبة عالية من الحديد. يساعد على زيادة نضارة وليونة البشرة لاحتوائهما على نسبة كبيرة من فيتامين ه، إذ يعملان كمضاد للأكسدة للتخلص من السموم الموجودة بالجلد والوجه. كما يحتوي كل منهما على زيوت مطهرة ومضادات للبكتيريا والفطريات، مما يؤدي إلى مقاومة أي عدوى فطرية أو بكتيرية في الجلد. يعالج مشاكل الإمساك عن طريق تناول الليمون بقشوره الغنية بالألياف مع الكمون. يساعد على التخسيس والتخلص من الوزن الزائد عن طريق زيادة معدل الهضم والتمثيل الغذائي. يشعر الشخص بالراحة والاسترخاء، فالليمون من الأغذية المهدئة للأعصاب. وكذلك الكمون، فهو يدخل في صناعة الأدوية المنومة. يستخدم في التخلص من الرائحة الكريهة في الفم. كما يعالج أمراض اللثة عن طريق المضمضة من منقوعها بشكل يومي. يقوي العظام ويحميها من الهشاشة وأمراض المفاصل والروماتيزم. يتميز بأنه مسكن جيد للآلام الناتجة عن أمراض العظام. يفيد جدا المرأة الحامل وجنينها لاحتوائه على الكالسيوم الضروري في بناء العظام. كما أنه يحمي الجنين من الكساح، بالإضافة إلى احتواء الليمون على كمية كبيرة من حمض الفوليك القادر على حماية الجنين من التشوهات الخلقية. يقوي الجسم من السرطانات، فالليمون يحتوي على إنزيمات تنزيل السموم المتعلقة بالأورام السرطانية. ويحمي الليمون والكمون من سرطان الثدي والقولون والبروستاتا والأمعاء. الكمون لتخفيف الوزن.
يساهم مسحوق الكمون في التقليل من الوزن ومؤشر كتلة الجسم ومحيط الخصر ونسبة الدهون ومستويات الكوليسترول الصيامي والدهون الثلاثية والكوليسترول الضار، كما يساعد على رفع مستويات الكوليسترول الجيد. لكن لم يكن للكمون تأثير في مستوى الكتلة العضلية في الجسم، وذلك بحسب دراسة نشرت في مجلة عام 2014 وأجريت على النساء التي يعانين من فرط الوزن أو السمنة. لكن يجدر التنويه إلى أنه لا يمكن تعميم هذه النتائج على المجموعات الأخرى. وللإطلاع على فوائد الكمون يمكنك قراءة مقال فوائد شرب الكمون. ما فوائد الليمون لتخفيف الوزن؟ يعد عصير الليمون قليلا بالسعرات الحرارية، وبالتالي فإن استهلاكه بدلا من المشروبات الغازية يقلل من السعرات الحرارية المتناولة. وبالرغم مما يشيع حول شرب الماء والليمون كوسيلة لتخفيف الوزن، إلا أنه لا توجد أدلة تدعم تأثير الليمون على خسارة الوزن أكثر من الماء نفسه. ومن الجدير بالذكر أنه لا يوجد نوع محدد من الخضار أو الفاكهة تسبب بشكل رئيسي خسارة للوزن. وللإطلاع على فوائد الليمون يمكنك قراءة مقال فوائد وأضرار الليمون. أضرار استخدام الكمون والليمون لتخفيف الوزن: لا توجد معلومات تشير إلى درجة أمان أو محاذير استخدام الكمون والليمون لتقليل الوزن، وفيما يأتي ذكر محاذير استخدام كل منهما على حدة. محاذير استخدام الكمون: يعد الكمون غالبا آمنا عند تناوله بالكميات الموجودة في الغذاء، ومن المحتمل أمان استهلاكه بالكميات الدوائية. وتجدر الإشارة إلى أن الأعراض الجانبية لاستهلاك الكمون غير معروفة، وكذلك لا توجد معلومات كافية حول درجة أمان تناوله من قبل الحامل والمرضع. وفيما يأتي ذكر بعض الفئات التي يرتبط استهلاكها للكمون ببعض المحاذير: الذين يعانون من اضطرابات نزفية، فقد يبطئ الكمون من مستوى تخثر الدم، مما قد يسبب تفاقم حالة الذين يعانون من هذه الاضطرابات النزفية. المصابون بالسكري يمكن أن يقلل الكمون من مستوى السكر في الدم، لذا ينصح المصابون بمرض السكري بمراقبة أعراض انخفاض مستوى سكر الدم لديهم عند استهلاكهم للكمون. الذين يخضعون للعمليات الجراحية، فقد يؤثر الكمون على مستوى السكر في الدم، مما قد يتداخل مع التحكم بمستواه خلال الخضوع للعملية الجراحية وبعدها، لذا ينصح بالتوقف عن استهلاكه قبل أسبوعين على الأقل من إجراء العملية الجراحية. محاذير استخدام الليمون: يعد استهلاك الليمون غالبا آمنا بالكميات الموجودة في الطعام، لكن لا توجد معلومات كافية لمعرفة درجة أمان تناوله بالكميات الدوائية، وكذلك لا توجد معلومات أيضا حول درجة أمان تناول الليمون بكميات أكبر من الكميات الطبيعية في الطعام، لكن من الحامل والمرضع، لذلك ينصح باستهلاك الكميات المتوافرة في الطعام فقط. أسئلة شائعة حول الكمون والليمون: هل الكمون والليمون مفيد للتخلص من الكرش؟ على الرغم من استخدام البعض للكمون والليمون بهدف التخلص من دهون البطن أو ما يسمى بالكرش، إلا أنه لا توجد حتى الآن دراسات تثبت هذه الفائدة، كما أن استخدام الكمون وحده لا يمكن أن يقلل من نسبة الدهون في منطقة محددة بالجسم، حيث أن التأثير الوحيد على مستوى الدهون في الجسم هو عن طريق إنقاص الوزن فحسب. وتجدر الإشارة إلى أن الكمون يعد مضادا للالتهابات، ولذلك قد تبدو منطقة البطن أصغر حجما عند استهلاكه. هل الكمون والليمون مفيد لآلام البطن؟ لا توجد دراسات تثبت في فوائد تناول الكمون والليمون معا لآلام البطن. ومن جهة أخرى فإن استخدام الكمون وحده قد يحسن من بعض أعراض القولون العصبي المعروف اختصارا. فوفق دراسة أولية نشرت في مجلة ميدل إيست عام 2013
شارك فيها 57 مريضا يعانون من متلازمة القولون العصبي، وقد تبين أن استهلاكهم لمستخلص الكمون يحسن من الأعراض المرافقة لهذه المتلازمة، مثل ألم المعدة والانتفاخ وسلس البراز، وارتفاع مستوى المادة المخاطية فيه. لمحة عامة حول الكمون والليمون: يعد الكمون من أكثر التوابل المعروفة في الهند ومنطقة الشرق الأوسط، وهو من النباتات المزهرة التي تنتمي للفصيلة الخيمية التي تضم البقدونس أيضا، وينتج منها بذورا تستخدم إما كاملة أو مطحونة. أما الليمون فهو إحدى أشهر الأنواع الثلاثية من الحمضيات، كما يساهم في تعزيز الصحة، فهو غني بالفينوليات والفيتامينات والمعادن والألياف الغذائية والزيوت الأساسية والكاروتينات. إن أعجبكم الفيديو اشتركوا في القناة دعما. لا تنسى مشاركة الفيديو حتى يستفيد كل مسلم مع قناة اعرف دينك.